صلى الله عليه وسلم مقصود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مقصود إلا الله لا مقصود إلا الله صلي ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله
الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا